بسم الله الرحمن الرحيم. فاطمة الزهراء عليه السلام بنت رسول الله قال سمعت فاطمة قالت داخل لابهم رسول الله في بعض الأيام فقال السلام عليك يا فاطمة فقلت والسلام عليك. قال إني أجد في بعض يوسف فقلتم له عيدوا بالله ويعبده من سوف وقال يا فاطمة يا ابتهني بالكساء المعون في أصائبهم فاستهوا بالكساء المعون وعطيتم به وسراته الذر ولي ولو إذا فجوا يتالوا كانوا البدر به إلا تمامه وكما كملت كانت إلا وساته وإذا بالباطل الحسن قد أقبلوا وقال السلام عليك يا أمه فقلتم عليكم السلام يا قرة عيني وسمرته فوادي فقال يا أمه إني أشعر من ذاك رغيات طيبات كانوا رهيات جدهم رسول الله. فقلت نعم وإني من جدك تحت الكساء. وكما فما كانت ثلاثات إذا بوادني أسنى حسين أقبل وقال السلام عليك يا أمه وقلتم عليك السلام يا قرة عيني بسمرات وقرات فقال يا أمه وإني أشهد عند الرهيات الطيبات كانوا رهيات جدهم رسول ولله وقلتم نعم إنهم جدك تحت الكساء فأقبل الحسن ونسوهم كساء وقال سلام عليك يا جدي يا رسول الله أنت زعلوا لي أنه أدخلوا ما تحت الكساء. قال السلام عليهم يا ولد ويا صاحب الله قد أنتم لكم فقد خذتم ما تحت الكساء فما كنتم إلى ساعة وإذا بالوادي حسين قد أقبل. قال السلام عليك يا أمي وقلتم عليك السلام اللهم صل على محمد وآل محمد مريم ولده ويا قرة وينه وسمرات هودي وقال لي يا ماما إني مشات من دي وريات طيبات كانوا رأيت جدهم رسول الله وقلتنا ما إني وجدهم وخاتم تحت الكساء فأنا ديني الحسين من أول الكساء. وقال السلام عليك يا جد الإسلام عليك يا مني أختار الله وأذن لي أنه أدخله كما تحت الكساء. وقال السلام عليك يا ولدي يا شافي أمتي وقد أنتم لكم وأدعوا لي ما كم تحت الكساء. فأقبلوا إلا ذلك بالحسن إلى الأبن يبيه طالب وقال السلام عليك يا بنت رسول الله. فقلت عليك السلام أبا بالحسن ويا أمير المؤمنين
اللهم صل على محمد وآل محمد. فقال يا فاطمة إني أشهد ما عندك رايات طيبات كان ريحات وخيم وابن عمي رسول الله. وقلت نعم وهو مر ولدك تحت الكساء فأقبلوا إلى أخوالهم كساء وقال السلام عليك يا رسول الله وأذنت لي أنه أكون معكم تحت الكساء. قال له عليكم السلام يا أخي ويا واسع وخلق فاتني وما صاحبهم والبلاء قد أنتم لكم قد خلقتم لا تحت الكساء ثم أنتم نحو الكساء وقلتم سلام عليك يا ابن قوم يا رسول الله أنتم ذات هل أن مكون معك تحت الكساء. قال عليك السلام يا بنتي ويا بنتي فقد أنت لكم فقد خلقتم تحت الكساء. فلما تملنا وجميعا وتحت الكساء أخذني ربي أبيه رسوله رسول الله وبطان في الكساء ومن بيده اليمين إلا سما وقال لهم إني مولاي على البنت وخاتم وخامات لخما ولخمي دما ودم يومني وما يميته يذني وما يدني وما شيخنه أنه أبا ومن جاء وباح وسلام لمن سلام وادع لمن أدع ومبهم لمن غيبه مني وأنا منه وجلنا صلوات. اللهم صل على محمد وآل محمد. تلك وبركاته ورحمة مغفرون ورزوانا لقائنا وليا وذابني أنهم رسا وطارهم تطهيرا. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. وقال الله عز وجل يا ملكتني يا ساكن السماوات إني ما خلقتم سماء ومبينة ولا أرض وداعيات وقمر منيرا وشمس مزيات ولا فلك يذرو ولا هجر يجري ولا فلك يسري إلا في محبات مولاي الخمسات الذين هم تحت الكساء. قال الأمين جبريل يا ربي من تحت الكساء. فقال زجل وهم عليهم بيتي ونبواته محمد رسالته ووفاة من وابوه وبلعهم وابنهم. وقال جبريل يا ربي أنت لي أنه أباتهم إلى الأرض هل يكون ما صعيدا. فقال لو نام وقد أنزلتم لكم فأبات الأمين. جبريل وقال السلام عليك يا رسول الله لا أولي ولا حال يكفرك السلام وما يخاطب بالطاعات والإكرام ويقول لك عزتي جلالي إني ما خلقت سماء وبنتات
वला अदरान वदा खयात वला कमर वमनीर वला शम्स मुजिया वला फलक यरदू वल बहर यजरी वला कुल यसरी इला आलम अजलकुम मा मुजिबतुम फक़द अज़न लिअन्ना वदखिलहुम माक़ामहुम फ़अल्लम तज़नी इला या रसूल अल्लाह वक़ाल रसूल अल्लाह वलैका सलाम या मिन वयला इन्नहु नामहु क़द अज़नतु लकुम फ़दअू खलऊ जिब्रील वअन्त तदलिक सा वक़ाल रब्बी मिनल्लाह قد أوحي إليكم يقولون إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا اللهم صل على محمد وآل محمد لعبهم يا رسول الله وأخبرني ما لا يجلوسنا وعظم تحت القصة من الفضل وإن الله قال النبي صلى الله عليه وسلم وآله والذين أحسنوا بالحق ونبي الأصفات أصفاتهم بالرسالة نجيا وذكرا خبرا ونهضا في مفله من مفعول ولا الأرض وفيها جميع من شياطين ومهينا إلا ونزل عليهم رحمة وفاتهم بها هم الملائكة واستغفروا لهم إني إن يتفرقون وقال الله عليه سلام ولا فضلا فضلا شوية ورب الكعبة وقال بهم رسول الله صلى الله عليه وعلى آله ويا ولي الوادي مغزينا بالحق وبنبينا وصفائر بالرسالة نجا وما ذاكره خير ابن وعظم في محفل من ما في الأرض وفي جميع من شيات مهيبين وفي يمومه إلا فرجه اللهم هو المخمور إلى قاشم ولا طالب حاجته إلا قضي الله حاجته فقال إلى الله الإسلام إذا والله فرنه أيضا وكذلك لقاه شيئته فضل وصية في دنيا في الآخرة ربهم وكعبته اللهم صل على محمد وآل محمد بسم الله يا رب العالمين يا ليس كسان يا ليس पूरी ने या अल्लाह जी मौला पवित्र या अल्लाह जी कुल मोहम्मद सुना तला या अल्लाह जी जिन्हें तौफीक दी किसी हाज़री दी उन्होंने हाज़री कबूल फरमा जल्द टुर के आने उन्होंने अल्लाह कबूल फरमा या अल्लाह जी तू अपने बीवी ने सदके नाम करो या अल्लाह मौला पंचतन पाक ने सदके नाम मरिए हुसैन सहन कर मैं शेद उठी ले सले कर अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले वसल्लम नाराए तकबीर नाराए रसालत नाराए हैदरी मुनकर से भरई सुबह शाम करई नाराए हैदरी मिसम आवाज तलावतकार किधर गया